بآخر المواجهات من تصفيات نجوم العلوم، اللجنة عم تختبر حاسة الشم. تفضل خد شمة. شمة. ومواهب فنية متميزة. في يوم وليلة. والله سيبك من العلم، ما بيأكلش عيش. اختراع جديد بيدهش اللجنة. حينقل نفسه من مكان لمكان. ترقبوا حلقة الطاقة والبيئة. تعدوا عليا بالضرب، خطفوني 6 شهور. لأحد 5 المساء على LBCI وال LDC.